raisonnable pour le moment، c'est raisonnable. Après الرمضان ربي يفرج. شكون ياكلوا؟ ياكلوا غير المرفه، ياكلوه غير في رمضان، الزوالي بالك يديروا في الشربة. الانسان يستغل الفرصة وكذا بينه وبين مولاه، هذا ما كان. الانسان يدي على حسب المقدور تاعو، ماشي راح يقامي طابله كيما ينبغي. الانسان حاجة خفيفة. يبقاو يشريوا، علاش الزوالي ولا يشري باش يديروا la grève؟ وشكون راح يدير la grève؟ الزوالي اللي يدير la grève، الاخرين يبقاو يشروا، يبقى يشري يبقى يشري. علاش الزوالي ياكل لحم؟ حنا نشرو كثر الدجاج، ما ناكلوش اللحم بزاف. علاش؟ كوليسترول. ماشي مليح كاو غالي، ما نشريش اصلا parce que j'ai le cholestérol، ben je prends le poulet، c'est mieux. الخير السنة رجل ربي، كي الفاكهة كي الخضرة، لا اللحم مازال ما لحقناش، هذه هي. علاش؟ علاش مازال ما خلصناش اول les retraités، وثاني ماناش عارفين السومه. على الكلمة، على السؤال تاعك الاول، راكي قلتي انت 140، 140 نظن باللي شوية غالي على الناس. لا لا، غالي شوية، الحق تاع ربي غالي عليهم شوية على حساب الشهرية تاعهم واش راهم يصوروا الشعب هذا يعني، ولا غير بزاف عليهم. الاسعار طالعه، هذا كيما نقولوا هذا يولي كيما نقولوا l'État ماشي لينا، ما كاش مراقبه، ما كاش من ناحية اللحم ولا كذا، ما كاش ناحية الطب اللي contrôler في ناحية الدجاج ولا ناحية كذا. بالك الدجاج تلقاه يريح ولا كذا، الانسان يشري برك، قال لك ولا عجبك رخصور من السوق. كي تهضري معاهم يقول لك السوق زاد، ما تقدري تهضري والو، c'est normal، الواحد يشري على قيسو ويسكت وخلاص. عندهم الحق، عندهم الحق، وانا معاهم كاع ان شاء الله. Est-ce que حيقاطعوا شنو؟ إيه دوك واش نقول لك اختي، باش يقاطعوا ولا ما يقاطعوش، من جهة عندهم الحق. انا نقول لك الشيء راه غالي، ماشي ما وصلتش الناس، ما وصلوش الناس تعاني، الناس ما تشكي parce que الشكاية راهي في القلب. هذا الشعب هذا راه الشكاية تاعو كاع راهي في القلب، وهذا القلب هذا راه عنده نهار يجي لي كما قال الاخر ي déclarer، ونهار ي déclarer مولاها ربي.